بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه. ما شاء الله ما شاء الله. اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. ما شاء الله. الله وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. الله ما شاء الله. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ما شاء الله سبحان الله. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه. الله बहुत खूब माशाअल्लाह बहुत खूब. पढ़ते रहिए पाठ सब पढ़ते रहिए. وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. الله ما شاء الله ما شاء الله. ادع